نعم. انا بابا سابني ورماني هنا وانا مش عارف اروح فين. طب بابا فين؟ بابا في العربيه قاعد بره. طب رماك ليه؟ ما اعرفش، بس هو خدني ورماني هنا. طب ينفع توديني لبابا؟ ماشي. طب تعالى يلا معايا. فين العربيه بتاعت بابا؟ اهي. طب تعالى نروح له لو سمحت. انت ايه اللي جايبك هنا يا يالا؟ استنى بس. انت ايه يالا اللي جايبك هنا يا يالا؟ استنى بس، انا عايزه نعم. بس افهم، هو انت حضرتك راميه ليه؟ ايه؟ راميه ليه طيب؟ انا اصرف عليه ليه؟ مش انت بابا برضو؟ ما هم مرمياه هي كمان وراحت اتجوزت. انا بس من انت حقي ان انا بابا. اعيش حياتي. بس انت بابا حتى خليه معاك، ما لا ينفعش انا ما تسيبه اعرفوش، انا كده. هتبرم منه مش باعد بيه بقى. طب انت ما فيش حد مع طيب من اهله؟ السلامة. ما اشوفش وشك تاني. طب ما اشوفش اتكلم وشك. معايا طيب. فاهم ولا لا؟ غور يالا. وبعد كده الطفل قال لها ان جده